السلام عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من حصة دزيري وفحل. مع التجربة تاع نهار اليوم راح نخدموها مع عمال النظافة، وين راح نتقمصوا الدور تاع عامل النظافة ونشوفوا واحد كي يكون يهين في عامل النظافة كيفاش تكون ردة الفعل المواطنين. بلا ما نطول معكم، ريحوا معنا دكتور. اي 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 سروالي ماك شوف. اسمح لي يا اخو، ماشي بالعاني، اسمح لي. كي جيت انسان فاهم ربي ما يخليكش زبال انت. اش راك تسب فيا؟ سروالي نبيعو غالي عليك. اش راك تقول لي هكذا؟ قصتك ماشي بالعاني ولا ما بالعاني؟ اش راك تقول لي هكذا يا؟ قصتك ماشي بالعاني، راك تسب فيا. جيت انسان فاهم ربي ما يخليك زبال. اش راك تقول لي هكذا يا اخو؟ صح، وعلاش يقيس لك سروالي يا اخو؟ سروالي غالي عليه يا اخو. يا اخو قصتك ماشي بالعاني، راك تسب فيا هكذا تقول لي زبال. يا اخو ربي مانيش نسرق، مانيش نسرق. خلالها ربي اصحاب في الارض. هذا ماشي زبال خو، هذا ينقي. زبال هذا زبال، كان ما يزبلنيش في سروالي. ماشي بالعاني قصتك يا اخو، راني نقي. ماشي بالعاني قصتك راك تقول لي زبال. فيها عيب عمي. كان جا فاهم ربي ما يخليش زبال. انا قاعد يباني لي في رجلي. انا niveau عليه، انا عندي niveau عليه. عندي niveau عليه هنايا. ما بصح هنا والو. وكيف هنا والو؟ علاش سروالي غالي عليه؟ ماشي بالعاني، ماشي بالعاني، والله ما بالعاني، والله ما بالعاني. كنت مبالي هكذا يا قصتك. خلاص اسكت عليا، خلاص اي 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 صباط. شبيك؟ ماشي بالعاني يا اخو، ماشي بالعاني. كنت جيت فاهم راك زبال. ماشي بالعاني يا اخو، والله ما بالعاني. يرحم بابك يا اخو، اسكت خلاص روح عليا. ماشي بالعاني والله ما بالعاني. ما اش راك تسب فيه؟ دوكا راك تبكي ولا وشنو؟ راك تبكي لي؟ انت اللي تقيس، انت اللي قصت لي. اش راك تقول لي زبال يا اخو؟ ماشي بالعاني قصتك والله ما بالعاني. خدمة الرجال كيف؟ واش خدام الرجال؟ كان جا فاهم ما يديرش هكذا. خدمة الزبال، وانت واش تخدم انت؟ واش تخدم؟ انا عندي niveau عليه هنايا. واش عندك؟ عندي niveau عليه هنايا. واش عندك؟ عندي niveau خير منه انا. انا ما نباليش الناس. ما نباليش الناس هنايا. وانا ما نباليش الناس. واش راح تضربني؟ اي خلاص ما نباليش الناس هنايا. عيب عليك يا صاحبي. كان جا فاهم ما يديرش هكذا بصح. ما درت له والو يا عمي، والله ما درت له. ماشي فاهم، كان جا فاهم ما يديرش هكذا. حقرني. وعلاش حقرني؟ حقرني ولا غير حقرني. كان باليتني. انت على ما باليتنيش هو بالياني. هو اللي بالياني parce que ربي ما يحقرش. علاش ترميني تحت؟ علاش ترميني؟ هو اللي دنا ليا، هو اللي دنا ليا. هذا يقول لي بغل وحمار. ما قلتلكش، احتقصني احتقصني. ماشي هكذا. اش تقول لي حمار؟ احتقصتو باش انت ما طبعنيش. علاش تطبعني؟ تمشي ناكل قلبك. علاش تاكلني قلبي؟ علاش ترميني بصح؟ انا نخدم عواشير. ما قلناش علاش نهضر على الخدمة، ربي ما يحقرش. ما يسرقش هذا. اسمع اسمع، هذا ما يسرقش، خبز حلالي. يا اخو هاي شوف منا هنايا، كنت واقف هنايا كنت نهضر. صح هذا ليه؟ دارها لي جوج خطرات، دارها لي جوج خطرات بصح. خدام انا. الله يرضى عليك، ما كاين والو. سيدي يخدم خدمة شريفه. على بالي يخدم خدمة شريفه بصح ما يبالينيش يا اخو. ما كاين والو خويا، ما كاين غير اسمع. ما لقيتوش نهضر، راني فاهم فيه يا اخو. هذه خدمتك خويا، ربي يعاونك. روح يا خويا روح. كان عندي شغل. هذا يقول لي حمار يا اخو، حمار انا حمار. حمار انا كان ينقي حمار، ما انت حمار. ما كان ينفذ في زبل حمار. يا راجل انت راك تنقي لهم هذو اللي فيه. بصح هو اللي قاسم. هو خلاص يا اخو، درت لنا شك داير في باطل. خلاص خلي سيدي يخدم يا زلمة. كيف تيريني قيس لي؟ خلاص يا اخو، قيس لي في تيريني. لا لا روح صافي، روح خلاص. حنا اللي ندوروا عليك، روح يا اخو روح. روح عيب عليك هذا. دقيقة دقيقة دقيقة. Voilà, voilà. تشوزي. لا لا ربي يعاونك. والله يعزك. على الشريف قولي توقفي معاه، هذا niveau زبال، هذا ماشي زبال ما يديرش هكذا. قلنا ام الله يعزك خويا. ها شفتي كيف؟ parce que كان جا انسان فاهم، وكان جا فاهم ما يخلقوش ربي زبال. هذا زبال ماشي راجل. قاعد يدير في الطريق هكذا، ماشي بصح زبال ماشي راجل. قبل يدير لك هكذا. لا لا لا، قبل يقيسك. بصح زبال زبال. لا لا ماشي راجل. لا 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 لا، كان جا زبال. انا ماشي زبال، انا نرفد زبال ماشي زبال انا. اسمح لي يا اسمح لي، ماشي بالعاني، اسمح لي. اسمح لي ياك. بعقلك يا اخو، عباد هذوم جايزين، اش بيك؟ ما شي عندكش بلا. فاهمه في الراس، زوج خطات وانت تقيس في الناس. شي بالعاني والله ما بالعاني. كان جيت فاهم ربي ما يخليك زبال، كان جيت فاهم ربي ما يخليك زبال. شي بالعاني والله. الناس branché وين كنت غايز بعيد؟ واش كنت غايز؟ عندي ماشي. عندك ما normal normal خو normal. شو يقول لي هكذا؟ او زعل فيك. ماشي زعل فيه، صح كان جا فاهم راهو زبال دوكا. يقيس في الناس، انا قاسني انا واحد علاه؟ قاسني. خمم شوية، شوف وين تكنس. او nettoyer nettoyer غايز يقيس في الناس. غايت ما فيها والو خو. ها oui. nettoyer يتغبر في الناس، nettoyer يتغبر في الناس. ما كانش موضوع. خلي شي تقول نطيح عليه دوكا؟ هو خويا شكل. سبحان الله العظيم. قاسك انت، قاسني انا، قاس مرة. ما يقعد غير شي غايس. بالعاني هذا. ماشي. يقعد غير غايس. حقار ويحقر فيه. الزبال دوكا. لا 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 لا. لا من قبيل حمار دوكا زبال. لا. سم شوية احسن. بركتها بزاف. سم شوية. هو راه واش يخدم. سروالي غالي عليه، سروالي كان بيعه وغالي عليه. هكذا بعد خو غالي، هو سروالك غالي عليه. غالي عليه. كانت من هذه غالي عليه. غالي والله غالي غالي عليه. لا دريسه. مال ديك خو. حسن نقي لك باش ما تطيحيش، باش ما تطيحيش. هيا جوز جوز مال ديك يما. سروالي اي باش تشوف. حافظ. شي بالعاني، شي بالعاني. ما تخممش نتايا، ما تخممش، انت حابس نتايا. وعده ماشي بالعاني، وعده كان جد. ماشي بالعاني. شي بالعاني والله ما بالعاني. وعده وعده وعده. يا حنا رانا نديرو une expérience sociale، نشوفوا سما واحد عامل نظافة ولا واحد، parce que حنا شفت المجتمع تاعنا عنده نظره ناقصه لهذه الفئة تاعنا، alors هما بلا بهم نضيعوا. هذه اللبسه اللي لابسها. نعم. ما يلبسهاش واحد مولا costume وخدام الرجال سيدهم خويا. نعم كاينه يا اخو سيده وخدامه راجل ويخدم شغل ماشي مليح، ماشي مليح الحقره ثاني. تسماك لك قلبك باينة ماشي مليح الحقره، سيده وخدام يجي واحد يحقره ماشي مليح. نضربك راح نرميك والله، راح نرميك يا خويا. الحمد لله اليوم كنت فحل algérien وفحل. اخويا صحة رمضانكم. كما شفتوا عامل نظافة في بلادنا هاو حقه، والجزيري هاو حقه اللي يتدخل، صح كان فحل. ما هذه كانت غير تجربه، نتلاقاو في تجربه واحدة اخرى ان شاء الله في عدد جاي. سلام.